انا اسمع اسمع اسمعني. العسريه. راني العسريه. يا خويا تسني ما نحش الحدود تسنيو. لا، ما نسالكش، انا طرحت سؤال. واش انت واش دخل روحك؟ انت واش دخل بنحلوا الحدود؟ انت يا واش دخل روحك بنحلوا الحدود ولا ما نحلوش الحدود؟ قلت لك واش تحلوا، احنا بغيناكم تحلوا. يا ودي احنا لا، روح شوف جهة اخرى، روح المحيط، راه عندك المحيط، روح عندك حدود في المحيط. حل الله يسهل عليك، حلوا لنا خوتكم حنا. لا لا، انت ماكش خويا. علاش؟ هاني نقول لك ماكش خويا. انت طالع كدوي معايا باحترام، خوك انا. ماكش خويا، ماكش خويا. علاش اخويا، علاش؟ هاك ماكش خويا. علاش اخويا؟ انا حصلت لك شي حاجة؟ انا خويا اللي ولدت امك. لا، انا خوك في الاسلام. هادي انت مسلم. احنا اسمع، والجماجم اللي هدرت عليهم قبيلة، الجمجمة وحده، راجل جمجمه وحده، رجله على المرة complet. واقع. يربح، السلام عليكم. لماذا ذكر المغرب؟ الرئيس اللبناني قال بانه كيشكر المملكة المغربية من وسط المراديه، وتبون ابتسم، هذه حاجة زوينة، اشارة زوينة، اي donc احنا اشارة جبنا زوينة. لكم واحد، احنا جا واحد تكلم وصل لكم سلام من عندنا، وانتم جا عندكم واحد هدد الجزائر، شو الفرق كي داير؟ الا ما راكش داير abonné، غير abonner، ادخل ال compte تاعي وكاين فيه بزاف les vidéos شابين.